وهذا النوع من الاجتهاد جار إلى يوم القيامة. يقول شيخ الإسلام حفظه الله: وقد بسط الإمام الشاطبي رحمه الله تعالى في تفصيل هذا النوع، فنورد كلامه هنا بلفظه لما فيه من الفوائد. قال رحمه الله تعالى: الاجتهاد على ضربين، أحدهما لا يمكن أن ينقطع حتى ينقطع أصل التكليف. وأصل التكليف متى ينقطع؟ ينقطع عند قيام الساعة. فمعناه يعني لا ينقطع هذا النوع من الاجتهاد إلى يوم القيامة. والثاني يمكن أن ينقطع قبل فناء الدنيا. فأما الأول فهو الاجتهاد المتعلق بتحقيق المنات، وتحقيق المنات معناه كما قال الشيخ عبد الله دراز في حاشية الموافقات، قال في منهاج: تحقيق المنات هو تحقيق العلة المتفق عليها في الفرع، أي إقامة الدليل على وجودها فيه، كما إذا اتفق على أن العلة في الربا هي القوت، ثم يختلفان في وجودها في التين حتى يكون ربويا، إنه لا يندرج فيما يسمى قياسا، بل هو مجرد تطبيق الكلي على جزئياته. هذا هو تطبيق المنات، تحقيق المنات، وهو الذي لا خلاف بين الأمة في قبوله، لا خلاف في هذا. ويشرح مزيدا فيقول: ومعناه أن يثبت الحكم بمدركه الشرعي. الحكم ثابت، لكن يبقى النظر في تعيين محله. الحكم الثابت واضح، لكن هل هذا الحكم ينطبق على هذا المحل أم لا؟ هذا ما ينظر فيه، هذا هو محل النظر. ثم أتى بمثال له فيأتي فقال: وذلك أن الشارع إذا قال مثلا: وأشهدوا، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وأشهدوا ذوي عدل منكم، ثبت عندنا معنى العدالة شرعا. لا بد للشاهد أن يكون عادلا، هذا هو واضح والثابت. لكن يقول: افتقرنا إلى تعيين من حصلت فيه هذه الصفة. من هو العادل؟ هذا ما نحن نحتاج إلى تعيينه. وليس الناس في وصف العدالة على حد سواء، بل ذلك يختلف اختلافا متباينا. فإن إذا تأملنا العدول وجدنا لاتصافهم بها طرفين وواسطة: ناس عدول متفق على عدالتهم، وناس غير متفق على عدالتهم، وبقي هنا واسطة، الوسط. ويقول: وهذا الوسط غامز مبهم يحتاج إلى اجتهاد يعجنه. وهذا هو النوع من الاجتهاد جار مستمر إلى يوم القيامة. لا بد فيه من بلوغ حد الوسع. يقول: لا بد فيه في هذا من بلوغ حد الوسع، وهو الاجتهاد. هذا هو الاجتهاد. ثم يقول: فهذا مما يفتقر إليه الحاكم في كل شاهد. ثم جاء بمثال ثاني، مثلا: إذا أوصى بماله للفقراء، فلا شك أن من الناس من لا شيء له فهو فقير متفق على فقره، فيتحقق فيه اسم الفقر، فهو من أهل الوصية. هذا رجل من أهل الوصية بالاتفاق. ومنهم من لا حاجة به ولا فقر، فهو ليس من أهل الوصية وإن لم يملك نسابا، ولكن وبينهما وسائط. بين هذين النوعين هنا وسائط، الذين
هم في الوسط، فينظر فيه هل الغالب فعليه حكم الفقر أو حكم الغنى. وكذلك أتى بأمثلة أخرى إلى الأخير. فبهذا يعني من أراد فعليه بقراءة كلام الشيخ إلى الأخير. صحيح. فهذا النوع من الاجتهاد جار إلى يوم القيامة، والواجب على المفتي أن يمتلك ملكة الاجتهاد، ملكة النوع من الاجتهاد، هذا النوع من الاجتهاد، ملكة هذا النوع من الاجتهاد لابد للمفتي أن يملكه ثم يفتي. والأمر الخامس أن الفتوى قد تختلف باختلاف الأشخاص نظرا إلى خصوص أحوالهم، وباختلاف العرف وأحوال الزمان حسب تحقيق المنات، كما سيأتي إن شاء الله تعالى. فالواجب عليه أن يعرف عرفه، وأن يكون على علم من أحوال زمانه. والأمر السادس أن كثيرا من المسائل الجديدة تنشأ في كل عصر، وحدثت في عصرنا هذا بصفة خاصة. يقول شيخ الإسلام حفظه الله أن كثيرا من المسائل الجديدة تنشأ في كل عصر، وحدثت في عصرنا هذا بصفة خاصة، حيث تغيرت مناهج الحياة إلى حد كبير عما كانت معهودة في عهد المجتهدين السابقين. فلا يوجد لمثل هذه المسائل ذكر صريح في كتبهم. طبعا غير موجود الذكر الصريح لهذه المسائل في كتب المتقدمين حتى ينقل بعينه، وإنما يحتاج المفتي المعاصر في معرفة حكمها إما إلى تنزيلها على العمومات الواردة في كلامهم، أو القياس والاستنباط من نظائرها وأشباهها. فلا بد له من تتبع نظائر والأشباه. وهذا يقول وإنه عمل دقيق لا بد له من بصيرة ثاقبة، وفهم المبادئ الشرعية فهما صحيحا. ثم إضافة إلى ذلك يقول شيخ الإسلام حفظه الله: ونظرا إلى هذه الأمور الستة لا بد للمفتي وإن كان مقلدا من أن تكون له بصيرة في جميع هذه الأمور، وإن مثل هذه البصيرة لا تحصل بمجرد مطالعة الكتب وحفظ جزئيات الفقه، وإنما تحتاج إلى ملكة فقهية وتجربة لا تكاد تحصل إلا بممارسة الفتوى وتمرن عليها لدي أساتذة مهرة. ولذلك قالوا: ليس كل من قرأ الكتب الفقهية أهلا للإفتاء حتى يكون قد تدرب على الإفتاء بصفة مستقلة وشهد له العلماء بأنه أهل للإفتاء. ثم أتى حفظه الله تعالى بأقوال العلماء المتقدمين والبعض من المتأخرين في هذا المجال، فيقول: وقد حكي عن الإمام مالك رحمه الله تعالى أنه قال: ليس كل من أحب أن يجلس للحديث والفتية جلس حتى يشاور فيه أهل الصلاح والفضل وأهل الجهة من المسجد، فإن رأوه لذلك أهلا جلس. وما جلست حتى شهد لي 70 شيخا من أهل العلم أني موضع لذلك. وقال ابن وهب رحمه الله: وجاء رجل يسأل مالكا عن مسألة، فبادر ابن القاسم فأفتاه، فأقبل عليه مالك كالمغضب
وقال له: جسرت على أن تفتي يا عبد الرحمن؟ يكررها عليه: ما أفتيت حتى سألت هل أنا للفتيا موضع. فلما سكن غضبه قيل له: من سألت؟ قال: الزهري وربيعة الرأي. وعلى هذا الأساس قال ابن حجر الهيثمي رحمه الله تعالى، كما نقل عنه ابن عابدين رحمه الله تعالى: سئل رحمه الله تعالى في شخص يقرأ ويطالع الكتب الفقهية بنفسه، ولم يكن له شيخ يقرر له المسائل الدينية والدنيوية، ثم إنه يسأل عن مسائل دينية ودنيوية فيفتيهم ويعتمد على مطالعته في الكتب، ولم يتوقف فيما يسأل عنه، هل يجوز له ذلك؟ وإذا قلتم بعدم الجواز فماذا يستحقه من قبل الله تعالى ورسوله صلى الله عليه وسلم؟ فأجاب: نفع الله تعالى به بقوله: لا يجوز لهذا المذكور الإفتاء بوجه من الوجوه، لأنه عامي جاهل لا يدري ما يقول، بل الذي أخذ العلم عن المشايخ المعتبرين لا يجوز له أن يفتي من كتاب ولا من كتابين، بل قال النووي رحمه الله تعالى: ولا من 10، فإن 10 و20 قد يعتمدون كلهم على مقالة ضعيفة في المذهب، فلا يجوز تقليدهم فيها، بخلاف الماهر الذي أخذ العلم عن أهله وصارت له فيه ملكة نفسانية، فإنه يميز بين الصحيح من غيره، ويعلم المسائل وما يتعلق بها على الوجه المعتمد به، فهذا هو الذي يفتي الناس، ويصلح أن يكون واسطة بينه وبين الله تعالى. وأما غيره فيلزمه إذا تصور هذا المنصب الشريف التعزير البليغ والزجر الشديد، الزاجر له ولأمثاله عن هذا الأمر القبيح الذي يؤدي إلى مفاسد لا تحصى، والله سبحانه وتعالى أعلم. فبهذا هناك كلام طويل، يعني لو أراد أحد عليه أن يقرأه إلى الأخير، فيقول في الأخير يقول شيخ الإسلام حفظه الله تعالى: وفي ضوء أقوال السلف هذه كلها لا ينبغي أن ينتصب الرجل للفتوى إلا إذا أجازه بذلك مشايخه وأساتذته. وآخر دعوانا الحمد لله.